الخير، صباح النور. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وهذا الفلوق يلقاكم مزيان وبصحه مزيانه ان شاء الله باذن الله. الوغ اليوم غادي نديكم كالعاده من الصباح حتى العشيه ان شاء الله. جو سي كتحماقوا على لي فلوق وانا مازال مكمله في لي فلوق ان شاء الله بور لو مومون. ابخي اون فيرا بيان. الوغ اليوم ان شاء الله عندي ان جور اوف وقلت علاش لا، الجو فريمون زوين والشميشه ديك الشميشه فريمون حاره دونك امبوسيبل تبقاي في الدار. دونك سا سرا اون جورني بيسين ان شاء الله. غادي نديكم معايا. اول حاجه غادي نديرو بعدا فقنا معطلين، نفيقوا بكري زعما شي شويه ونفطروا عاد نمشيو. هذا بقينا فريمون معطلين. المهم جري عليا جري عليك. ودونك قبل ما نمشيو لابيسين غادي نمشيو نفطروا في شي قهيوه هنايا. جو بونس غنمشيو لديك القهوه اللي كنت قلت لكم يلاه حلات باسكو عجبتنا هذيك النهاريات صراحه. نمشيو نجربوا فيها الفطور باسكو عمرنا ما فطرنا فيها. نفطروا نوريكم الكسيوات ديالي باسكو خرجت من الدار مزروبه، راه تعطلنا شي شويه وجانا بغينا مود ديال الجوع. دونك قلنا نمشيو بعدا نفطروا فوالا نوريكم الاوتفيت ديالي الكسيوه حيت اول مره غادي نلبسها وعجباتني فريمون بزاف بزاف. المهم تنوقف نوريها لكم وهانتوما غدوزوا معايا لا جورني كامله ان شاء الله باذن الله. جيسبر ان هذا لو فلوغ تستمتعوا به وانتوما معايا. دونك انا مازال ما خديتش كونجي ديالي، باقا خدامه غير جيسي هكا دو طون زون طون هكا في لي جوغ اوف اولا في لي ويكاند ندير شي حاجه نحس فراسي انني راني حتى انا مصيفه وصافي هادشي اللي كاين. دونك خليكم معايا. حنا يلا جلسنا في الكافي. دونك جلسنا في بروميير ايطاج. ديك المره كنا مشينا طلعنا الفوق لديك لا تراس اللي قدام الفوق. بروميير ايطاج فيه واحد لافيو هكا زوينه. بقاتني شي شويه خاويه حيت لاندي ماشي الويكاند وصافي. دونك لو كافي لي ترو سامبا صراحه وهادشي اللي كاين. دونك نفطرو حنا الفطور دابا حنا كنتسناو فينا فريمون المود ديال الجوع. هادي دابا 12:25 حنا عاد نفطرو. دونك جو دي ا توت على انا رجعت معكم. المهم طلعنا غير لا تراس شي شويه. خديت انا ان جو و عجلي خدا قهيوه. لا تراس زوينه غندير لكم ان تي تور فيها. شوفوا المهم هنايا كطلع على هادشي. بلاتي ندور الكاميرا باش تشوفوا. فوالا كتجي هكا. Jump right in your climb, waking up on your sofa next to half-filled bottles from last night. I don't even لي شيري انا يلاه بدلت حوايجي. دونك فريمون واحد الجو زوين ديال البحيره ولا شي بيسين. دونك انا بيان في ندوزو لا جورني هكا في البيسين. راه درت لكم ان بتي تور فيه كاينين جوج الا كنتو غتسولوني في بيسين ديال اوتيل زاكي في الكناس. المهم نوصل للدار ونعطيكم كلشي عليه. دونك فوالا كاينين دو بيسين. كاين هذا اللي جلسنا فيه حنايا كاين شي شويه خاوي ولوطخ حتى هو زوين مع عامر. دابا نعاود ندير لكم ان بتي تور تما وصافي هادشي اللي كاين. انا ولا شي جو فولي جوست بروفيتي. المهم درت واحد العومه جو فولي جوست بروفيتي باش نوريكم شنو كنجيب معايا في هاد لا تروس اولا اش كنجيب معايا في لا بيسين اون جينيرال. نهز معايا ساك واحد هو هذا فوالا. الوغ هذا كنت خديتو من زارا ديال الخيش. فوالا دونك كندير فيه هاد لا تروس. هاد لا تروس كتكون فيها اول حاجه كتكون فيها هاد لومبر سولي ديال نيفيا. هذا il بروتيج و il bronze en même temps. فوالا هذا كنستعمل هاد الويل ديال مونوي من عند فروشي واعره بزاف. سا سون سوبر بون. سا سون لو مونوي تو سامبلومون واعره بزاف. كدير واقيلا شي 65 درهم. كنت شريتها العام اللي فات ومازال ليا فيها. كتعطيكم واحد لا كولور في الكور ديالكم زوينه سورتو الا كنتو صميمرات باش كتبرونزاو وكدهنوها فريمون. لا بو ديالكم كتعطي واحد لا بغيونس و واحد لا كولور اللي زوينه بزاف. كتباني مقرمله محمره نشطه باسكو سوفون كنطلع من لا بيسين كيكون شعري مخبل. دي ماكيون نيفيا وي باسكو كنجي دايره ديجا ماسكارا. دونك كنخاف ان ماسكارا تبقى تهبط ليا على عيني كنمسحها. كنجيبها هما وكوطون
كوتون ديسك. اي بور لومبر سولي كنستعمل هذا ديال الالوي فيرا اللي زوين بزاف اي كيبقى لكم بزاف جو بونس غوي لي شي شويه زعما بارابور les autres SPF 30 ماشي 50. دونك دو بريفيرونس خذوا 50. انا كنتسنى غير يسالي ليا باسكو قرب يسال ليا وغناخذ ان اوتر. الا كنتو كتعرفوا شي ايكرون يكون زوين نصحوني به في لي كومونتير. كنجيب شنو كنجيب روج على ليفر فراجو ولا بروس ديالو غير فاش كنخرج من لابيسين ما تبقاش ديك تتباني مبال. دونك كتعطي واحد ليفي بونمين. و دايو ديالي هذه ديال وشوايه هذه واعره بزاف راه وريتها لكم. و هايلايت على هذا كنستعملو غير هنايا في هاد الاطراف ولا هنايا بور بروندر اون فوتو ولا شي حاجه كتعطي ديك لا بريونس اللي كتكون زوينه بزاف. صافي هادشي اللي كاين. دونك انا طلعت دابا من لابيسين وغادي ندهن ويل دو مونوي. هذه واعره بزاف جو لا كونساي فيفمون ما غاديش تندموا عليها. هاد لابيسين هذا اللي جينا ليه دونك ما كتجيبيش معاه الماكله ديال دونك كنجيو عوالين اننا ناكلوه هنايا ما كيخليوكش تدخل الماكله ديالك. و فوالا دونك هاد الساك هذا كندير غير فيه داك بحال دابا المايو ديالي كنت دايره فيه. صافي هادشي اللي كاين فيه. دونك هنايا حيت درت وجبت الشامبو ديالي ديال لو سوان تانينو باسكو فاش غادي نسالي العمر غنمشي نغسل شعري باسكو هنا سي فري كو ما كاينش الكلور بزاف مي ديكونسيي انك تعومي بشعرك في لو سوان. دونك كنت ديجا جايبه معايا ان بوني بحال هكا وكنت لقيت فيه لو كلور مي هانتوما راه نشف ليا شعري باسكو كنت فزكتو مي ما وقع ليه والو. صافي وكنجيب هكا واحد البلاستيكه صغيره ازيب كندير فيها لي سو فيتمون ديالي. هادشي اللي كاين صافي با بلوس. هادشي اللي كاين. كتسمعوني دابا ولا ما كتسمعونيش باسكو حدايا بحال الشلال. دونك حنا جينا نتغداو. هادي دابا 3 و 4 بالضبط بدا كيجينا الجوع. دونك يلا كوموندينا بغينا نوريكم لابيسين الثاني اللي عنده باسكو كاينين جوج. هذاك اللي مشينا ليه ما فيهش صداع بزاف دونك اللي بلوتو كالم. يلا سالينا دوشت في لابيسين باسكو غنمشي للدار غادي نعكز. كنحس بالسخانه. عرفتي واحد الحراره فاش طلعت في الطوموبيل غطرطق في الطوموبيل بصح. هادي دابا 6 القسمين. نورمالمون لابيسين كيسالي حتى ل7 جا في عيد الله يجعل البركه. جو بونس تي با سور يمكن 7 اللي با سور يمكن 6 المهم 6 ولا 7 يكونوا كيساليو سي سور. المهم هادي 6 القسمين كما قلت لكم دوشت في لابيسين وحنا يلا غاديين. هادشي اللي كاين. عرفتي كنحس بلو كور ديالي كيدير مش فريمون الشمس كتنافس الشمس بزاف وانا دغيا كتشد فيا لا يوريكم كي غنولي. ايوا صافي هادشي اللي كاين. دونك شعري باقي فاسد. جو vous retrouve tout à l'heure. احسن حاجه ملي ندخل لابيسين فواحد الحراره مفرطه تلقى هذا عندك في الدار. الموت ديال الصهد البنات 34 دوغري. بوفي ايماجيني 34 في درجه الحراره هاد النهار. غنمشي نحيد عليا داكشي ولبس بيجامتي ونمشي نستراح ونتجبد ليا شي شويه ونتفرج. فريمون جو في بروندر مون طون. عييت والله الا عييت ما درت حتى شي افا ولكن داك لابيسين من ديك الشمس فريمون صافي كترخيك. ايوا صافي هادشي اللي كاين. دونك جو روتروف تو تالور. انا رجعت معكم بعد واحد لاسيست كبيره. عرفتي جينا فريمون كاو تكنيك. داك الصهد اللي كان في الزنقه ما كناش حاسين به حتى خرجنا من لابيسين لقينا فريمون الطوموبيل عرفتي سخونه وخرجنا من الزنقه عرفتي الحراره المفرطه. صافي وصلنا كاو تكنيك. راكم عارفين ابخي داك لي فور ديال لابيسين كدوشي صافي بحال كينزل عليك العيا. دونك فريمون نعست درت واحد لاسيست كبيره بزاف
ودابا عاد فقط جيت باش نهضر معكم. الوغ باش نعطيكم واحد المعلومات شويه على لا بيسين اللي مشيت ليه باش هكا نتوما تستافدوا. La piscine اللي كاين في اوتيل زاكي دونك بور لونطري ا 200 درهم لادولت. يمكن دراري صغار والله ما رديت البال كانت واحد الورقه مكتوبه كتمشي يعني نيشان لادولت دراري صغار ما عقلش المهم سي موا ما كيخليوكش تدخل الماكله ديالك دونك الغدا اللي كيكون خاصك تاخذيه من تما. اي بور لي تاريف ديال الغدا سا فاري صراحه من 100 درهم 90 85 المهم فهاد لي زونفيرون هادو بحال هكا. ماكله موجابل المهم زوينه ماشي داكشي اللي كتقولي كاليتي اللي واعره بزاف بون عاديه صراحه. شنو اخر بور المحجبات اللي كيعوموا بالبوركيني كيخليكم تعوموا به باسكو كانوا واحد لي دو دام هكا اكوتي مع وليداتهم وداكشي كانوا كيعوموا به ما قالوا لهم فريمون حتى شي حاجه اللي كنلقاها زوينه بزاف و فوالا دونك كيعوموا ترونكيل حتى واحد ما هضر معاهم. فيه جوج ديال لي بيسين راكم شفتوا في الاول مشيت لهداك لا بيسين اللي كان فريمون ترونكيل كنا اول وحدين غادي نمشيو ليه باسكو كان فريمون كالم ما عنديش مع الصداع وما عنديش مع الغواز وداكشي فريمون كتوصل لواحد الوقيته صافي كيدرني راسي كنبغي نخرج من تما. اي لوطخ بيسين كان عامر شويه كان فيه دراري صغار كيعوموا بلي بوي ديالهم بون كيعوموا كيلعبوا مع بعضياتهم كان دي جي اوسي وكانوا دوك الشلالات الصغيورين تيديروا الصداع بزاف دونك بوفي ايماجيني الصداع اللي غادي يكون بعد الغوات وداكشي. دونك مشينا غير تغدينا تما باش نشوفوا لومبيونس كومون سا سباس غير داك لو مومون ديال الغدا فريمون راه غادي يطرطق وابري رجعنا لوطخ بيسين كتكون خاويه شي شويه. حاجه وحده اللي ما عجبتنيش فيه الصراحه سي كو فاش كتدخلي tu n'as pas le droit انك تجلسي في اي بلاصه بغيتيها باسكو كيكونوا لي شامبر دوك لي شامبر كيكون البيوندري ديالهم محلول على لا بيسين واخا حاطين لي شيز وداكشي دونك tu n'as pas le droit انك تجلسي فيهم تما دونك تيعطيوك واحد المهم كاين بلايص بزاف فين تجلسي ولكن تما فين كاينه صراحه لا فيو زوينه وتما فين كاينه الجلسه زوينه وفين ضربه الشمس وداكشي. كنهضر على لو كوتي اللي كاين فيه الدراري الصغار. اما لوطخ كوتي بون كاين بلايص بارتو صراحه اي فوالا هادشي اللي كاين جو بونس قلت كلشي عليه دابا هادشي اللي كاين. بالنسبه للمسابح الاخرى اللي كاينه صراحه في الكنيس كاين بزاف. جربت الداليه كيخليوك تدخلي معاك الغدا il était à 100 درهم. كاين ترانزاتلانتيك سميتو ترانزاتلانتيك ما عمرني ما مشيت ليه حتى هو 100 درهم. كاين هذاك اكوالاند اللي كاين في الدخله في لوطوروت ب 150 الا كانوا عندكم هكا دراري صغار وداكشي كتكون فيه اون تري بيل امبيونس مع داكشي ديال لي طوبوغون المهم الالعاب وداكشي صافي. هادشي اللي كاين جو بونس كان عطيتكم اسي دانفورماسيون على شي شويه ديال لي بيسين هنا في مكناس وصافي هادشي اللي كاين. و جو سي كو غتسولوني على لا روب كو جو بورتي هنايا في الصباح في هاد الفلوغ هذا. الوغ بور لا روب il vient de chez Shein لو سيت اللي كنشري من عنده ديما كنهضر لكم عليه. اي ديرنييرمون جي باسي دو كوموند. لا بروميير كوموند راه ديجا وصلتني خصني نوريكم لي زارتيكل اللي وصلوني منهم هاد لا روب هادي وندير لكم ميم ان كود برومو اون بار دانفو غادي نخلي لكم لو لين ديال لا روب وغادي نخلي لكم معها لو كود برومو اللي يمكن لكم تستعملوه. يمكن كينقصوا حتى كنا 15% من الثمن. فريمون لي بري بارابور لا روب انكرويابل لا كاليتي واعره كتجي في اللبسه واعره. يديفيني لا تاي ديالك زوينه بزاف وكتبينك طويله المهم زوينه فريمون زوينه. راكم شفتوها كيفاش جاتني كنشكر راسي راهي كنشرح لكم ولي كولور ديالها زوينين وعجبوني بزاف. واللي عجبني اكثر ان الثوب ديالها مبرد يعني ما مزموتش كونطريمون لواحد لا روب اخرى اللي غادي نوريها لكم في ان بروشان فلوغ ان شاء الله. كان شويه هي زوينه في الصاله ديالها وكلشي ولكن في الثوب ديالها كانت شويه مزموته. بون غنهضروا عليه مره اخرى ان شاء الله. وصافي هادشي اللي كاين. دونك جيسبر ان هذا لو فلوغ هذا استفدتوا منه ولا واحد شي شويه واخا كان خفيف ظريف ووصلنا النهايه ديالو واخا دائما ما كنسخاش بكم. وغنخلي لكم الانستغرام ديالي هنايا. كنتمنى انكم تابوناو معايا في الانستغرام حيت كنبارطاجي معكم بزاف ديال الحوايج شاك جور اللي ما كنبارطاجيهم سور يوتيوب. دونك الا تحسوني غير شي شويه جوني الانستغرام وصيفطوا لي ان تي ميساج كيعجبني بزاف وكنفرح بزاف فاش كنقرا الميساج ديالكم بور كري هكا واحد لو ليان اميكال مع بعضياتنا. الا كنتي اول مره غادي تشوفي اولا غادي تشترك غادي تشوفي فيديو من القناه ديالي نتمنى من كل قلبي انك تضغطي على زر الاشتراك باش تنضمي للعائله ديالنا ونكبروها ان شاء الله. كنبغيكم بزاف. وصلنا لنهايه الفلوغ واخا ما كنسخاش بكم. جو فو في دي نورمال بيزو. جو vous dis à la prochaine ان شاء الله. تشاو تشاو.